سالو لي في جيسبر كو راكو كامل ملاح. بون اليوم لا فيديو سبيسيال على جال الفراش. كاين بزاف بنات يدومونديو مني باش ندير لهم دي فيديو على جال الفراش. بون البنات انا ما رانيش دايره، عندي كو لي دغا، عندي 5 بير دو دغا وماليش ما حبيتش نبخل عليكم نوريه لكم. وكم انايا نقول لا ديرنيير مينوت نشري الفراش، بصح نعطيكم دي زيدي. كاين بنات تقولي شحال ندي وشحال ندي وشحال ندي. بون كل وحده دير مقدورها، ما كانش ان شيفر بريسيزي باغ اكزومبل تدي سوا 7 سوا 8 سوا 9. نو، نتيا على حسب مقدورك. تقدري على زوج مليحه، تقدري على 3 مليحه، تقدري على 10 احسن كما يقولوا. دونك نتيا على حسب مقدورك. نعطيلك انا لو مينيموم ونعطيلك على جال ناس يتما لاباس عليهم عندها بزاف يتوجد وهكا. بون انا يا دي فوا نطيح هكا في دي زوكازيون شابين تاع الفراش هكا ويعجبوني، ونقول دوك نعاود نولي ومن بعد نروح ما نعاودش نرجع، نقول معليش نديها لا ديرنيير مينوت تكون تعجبني. بالك بلوس، بالك ندم عليها نديها دوكا وبلو تا نصيب ما خير. تبقى لي في خاطري. دونك نو نخلي هذيك لا ديرنيير مينوت. صح هربت شويه لي دغا باسكو لي دغا كيما نعرفوا البنات نيتيليزيوهم بزاف، عندنا شاك 2 جور 3 جور تبدلي لي دغا تاوعك. دونك لازم تدي بزياده معناتها راني نحكي 4 5 راكي في الفايدة. انا بيرسونيلمون راني نقول كلش ندي منه 7. كاين موديل ندي منه 7 موديل 7. لي كوفرولي ندي 4 ولا 5. كوفرولي كيما نعرفوا البنات تدي تاع لو بروميي جور، تدي تاع صبوحي تاعك، وتدي تاع المناسبات. واللي عندها باش تدي مكثر تدي مكثر، اللي ما عندهاش قس مقدورها. نعاود نولي لكم بنات نقول لكم باللي كل وحده على حسب مقدورها. كاين بنات يقولوا لي لا لا وعلاش تدي 4 وعلاش تدي 5. انا نعطيكم لي دي برك وسي دي شوا نتيا اللي تختاري. مادام وصلتي باش راح تزوجي وديري دار دونك تعرفي نتيا واش يخرج عليك. بون نبدا لكم بهذا لو بروميي دغا. هذا الدغا اوني ديتو في الغوسوشيا. شوفوا هذا كان غير كيما خرج ديتو. هذا التيشو تاعهم في الديبي كيما خرج هايل. هذا خرج لو متر 30000. مي تيشو تاعو بزاف رائع باسكو شريت منه ايتيليزيتو زعما في فراشي تاع كل يوم. ما يحول ما يشرب ما ينقص ما والو، يبقى انتاكت. ديت له هذايا الاني وديت له هذا الامبريمي. بون البنات انا ما خيتهم، شريتهم بلا متر. شوفوا كيفاش يخرج هذا الاني وهذا الامبريمي. شوفوا شحال شباب. شوف ميم لي فلور تاعو ماشي كبار صغار، ما عنده ما يجيش مزعوق في الفراش وكاع. هاوليك لا كولور هايله. هذه جور ماشي ان بلون، هذا ان بلون سال ولا ما باليش ان بلون سال ولا رايح للباج ماهوش ان بلون. بالك يبان لكم في لا فوتو مي هذا ماشي بلون. قلت لكم بلي انا ما نخيطش، نخلي لا ديرنيير مينوت. انا نعطي لي موديل، عندي ما بيل سور تخيط دونك نعطي لها الموديل اللي حبيت وهي اللي تخيط لي. بون هادو الوالا. هذه لا دوزيام بير. شوفوا هذا اون بلو فير. هذا خرجوا مور هذاك الغاز اللي وريت لكم. هذا يخرج هادو حطوهم في الديبي 25000 لو متر، وهذا الافلور 20000. دونك هذا الشباب شوفوا شحال شباب. ميم سي اوني بصح منه لي فلور منه عليه. هاد لي فلور منه عليه. هذا كيتخيط بزاف شباب. هذا بزاف روعه بزاف هايل. وكيما قلت لكم ما يشرب ما والو. ما تخافيش معناتها 20000 لو متر ولا 25000 معناتها راح يصرى له حاجه. ما يصرى له والو باسكو انا اللي مسيتهم راني نحكي لكم باغ اكسبيريونس بليتو باغ اسياج باسكو سيتهم. هاوليك بلو فير. وهذا درت له الافلور تاعو. شو كيش خارج عليه راني نوريكم هكا باش يبان لكم. يخرج بزاف هايل. هذا يسيد زعما في الفراش كيفاش يخرج بزاف روعه. هادو تاني شريتو هذا 25000 وهذا 20000 متر. هذا شريته من مديه من عندنا من بلادي انايا. شريت اوسي هاد الجون. هذا شريته مع لو غوز ميم بري مع لو غوز. شوفوا الجون تاعو شحال شباب، ان جون كناري. وشوفوا لي فلور تاعو كيفاش جايين كبار. كنت شوفوا كيفاش يتفتح روعه كي يتفتح له دغا بزاف هايل. شغل دي فلور غوز كلير وغوز فوشيا وفيه دي تيج اون فير. هذا بزاف هايل. شغل لا بارتي الفوقانيه شارجيه ومن التحت رقيقه. دونك خرج معاه هايل، عجبني مت عليه. شوفوا كيفاش يخرج لكم. راني نوري لكم ابوبري البنات باش يبان لكم. شوفوا
هدايا في الجون. بون البنات راني حابه نضيف لي كولور. بون ديت دوك نوريكم بتي ابتي ونقول لكم اش مازال لي. ديت هذا في الاوبرجين، هذا يبان لكم فيولي على بالي مي هو اوبرجين. شوفوا البنات حسب لاكا مش عندي ويبان فيولي مي هو اوبرجين. هذا ثاني اليوني بصح فيه لي فلور منو عليه، دونك خاد شباب معاه، مام تقدري ديريه اوس وحده راكي في الفايده، ديريه مع لي ضغافل اللي ترقدي عليه راكي في الفايده. ودرت مع هذا شوفوا شحال شباب، هذا جاي فيه لي كولور بلون بلو سيال فيولي فير مارون، وتجي لا بارتي التحتانيه فونسي شغل اوبرجين، من بعد في الوسط يجي ان كلير، معناتها هذاك لو كلير اللي فيه لو بلون فيه لو بلون فيه لو بلو سيال وكامل يطبع له، دونك تعطيله تكاسيه مع لا كولور اليوني اللي كي دايرتها من التحت. وديري 4 مخايد، ديري زوج يوني وزوج افلور، ديري من تحت الافلور والفوق اليوني باش تكاسي ما بيناتهم. كيما هذا نشوفوا البنات دوكا في الفيسبوك كاين بزاف دي موديل. هاي ليك هذه ديتها في الاوبرجين، ودوك نوريكم الاخرانيه. بون البنات نوريكم هذه 5 بير، هذه اون جون، هذه غلط صراحه. نسيت بلي شريت وحدين في الجون، دونك كي شريت واحد اخرين خليتهم بصح مي اوروزمون ما ستهمش لي كولور كيف هذاك لو جون كناري وهذا ان جون كلير. شوفوا لو جون تاعو جاي بزاف كلير، ماشي كيف شوفوا ما بين هذا، شوفوا لا كولور ما بين هذا وشوفوا لا كولور ما بين هذا في الكلير. برك هنايا مبدل ماشي كيما هذاك فيه الغاز فوشيا، ما فيهش هذا فيه لو كلير، فيه الكريم، فيه لو بلو، فيه الفير. وشوفوا شحال شباب، شوفوا من التحت كيفاش جاي. هذا تانيت روعه، صبت لا كولور شابه دونك غارديتها ميم سي دو جون مي خليتها. بون مازال لي ندي في الكروفيت باسكو انا نحب لو كروفيت سورتو في الاضغاء تاع عرايس. كنت شريت من قبل ان مارون بالبيج وصراحه ما عجبنيش، ما حسيتوش تاع عروسه، دونك خدمته ايتيليزيتو درتو الاضغاء تاعي تاع كل يوم. وشنو تانيت شريت تانيت في غاز واحد اخر ان غاز كلير وما عجبنيش تانيت، كي حليته هكا وحبيت نفرشو جاتني ماشي كولور ثاني ماشي شابه، دونك درتها تاع كل يوم لينا لدارنا تاع ضياف بليتو. دونك كيما قلت لكم انا ندير كل 7 دونك هادو 5. نزيد الكروفيت ونزيد لو غري باسكو لو غري انا نموت عليه، لو غري نموت عليه ومانيش عارف بالك نصيب دي كولور شابين على هذا على هكا، بالك نزيد مانيش عارف واش من نول الجاي واش حيكون. اني نعطيكم انا لي زيدي تاعي لي كولور اللي نحبهم وكل وحده تدي واش يحبهم. كاين حاجه واحده اخرى نوصي عليها البنات، هاد المخايد انا طحت فيها وازا بون حبيت نشري مخده هكا باش نيتيليزيها، ومن بعد كي عجبتني خليتها وزدت شريت الدوزيام. هادو هاد المخايد هادو كونفور وهايلين. شوفوا كيفاش جايين، يجوا بالطول هاوليك، شوفوا كيفاش يجوا مغلوقين في لو ساشي تاعهم وكلش مغلوقه، هاهي تجي مغلوقه. صراحه البنات هادو هايلين. وكاين فيهم لي كولور، معناتها العروسه كاين تحب تديهم هكا مغلوقين تديهم ومن بعد تفتحهم تما تيتيليزيهم. وهادو 50 على هاوليك يبان لي 50 على 70، هايليك 50 على 70 50 على 70 معناتها طوال وعرض شابين، وفيهم لي كولور الغوز فوشيا لو بلو سيال لو نوار لو غري، فيه كامل لي كولور لو بيرجين. معناتها تقدري تبدلي تدي زوج بون هذه هي الوحده 70,000 الوحده 70,000 تدي زوج تدي 6 ولا راكي في الفايده، تدي زوج غاز وزوج اوبرجين تدي زوج كلير ثانيت وتستعمليهم هايلين. هادو مام كي تفرشيهم تجي المخده تاعهم هكا معمره وباينه. فوالا البنات هادو هما الفراش واش عندي انايا. لو كان عندي ما خير ما نبخلكمش ان شاء الله بلو تار كيش ما تبان لي ولا نوري لكم، ما عنديش مشكل ان شاء الله. ما تزعفوش عليا البنات اللي قالوا لي ورينا الفراش تاعكم، ما عنديش هذا واش عندي. دونك
تهلاو في روحتكم، ان شاء الله يعجبوكم هاد لي دغا. واذا كاين كاش تعليقات ولا مرحبا بهم، راني نستنى فيكم ونستقبل كامل، نتقبل ماشي نستقبل، نتقبل كامل الاراء تاعكم افيك بليزير وعلى عيني وعلى راسي. ما تنساونيش حباباتي، ما ننساش الدعم تاعكم، راكم مدعميني كتر خيركم. ما تنساوش ان جيم وكومونتير ماذا بيكم باش نعرف الرأي تاعكم. واللي ماشي مشترك معايا يشترك معايا، وان شاء الله كل يوم جديد. ميرسي، جوزو بسلامة البنات.